أنت على حق يا صابر. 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 من هذا الذي يجلس عندنا يا جحا؟ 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 يا صابر. نعم. أو تعرف زوجي معرفة جيدة؟ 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 ومن هذا الذي يجلس هنا؟ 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 هذا جحا. هذا جحا. هذا جحا. هذا جحا. هذا جحا الذي أنا أنتظره في الدار. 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 ومن قال لك إنه ليس هنا؟ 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 ومن أنت لتدافعي عن ولدي؟ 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 أنا قمر الزمان. أنا قمر الزمان. أنا قمر الزمان. احفظ ولدك تحفظ مالك. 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 سلم البيان واللسان. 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 اسكت أنت. اسكت أنت. اسكت أنت. أنت أيضا تسكت. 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 قمر الزمان لا تريد أن تتزوج. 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 وهل أنت أبي لتقبل أو ترفض؟ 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 أنا غير موافق. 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 وأنا موافقة. وأنا موافقة.
وأنا موافقة. وأنا موافقة. وأنا موافقة. وأنت يا قمر الزمان، وأنت يا قمر الزمان، وأنت يا قمر الزمان، وأنت يا قمر الزمان، وأنت يا قمر الزمان. أنا صامتة ساكتة. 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 السكوت علامة الموافقة. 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 إن تزوجت صابر ستقعين في الندامة والملامة. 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 قمر الزمان لن تصبر على عقله وبخله. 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 ماذا أصاب أبي يا جحا؟ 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 ماذا أصاب أبي يا جحا؟